ما تصيبوش اهاليكم بالعكس. فكرة ان الماديات بقت اهم حاجة في حياتنا، وان احنا كمان من كتر ما هم مش شايفين اي حاجة غيرها بقوا يعاتبوا ابهاتهم ان هم امكانياتهم محدودة. كم من اب دلوقتي قاعد شايل هم مصاريف مدرسة ابنه، وانه يعدي المرحلة دي عشان يرتاح ويشم نفسه شوية، عشان لو جرى حاجة وابنه ما عداش المرحلة دي او سقط هو هيعيد تاني المصاريف من اول وجديد، عشان هو بيحسب اليوم بيوم. عشان الازمة الاقتصادية اللي احنا عايشين فيها ما بقاش حد حاسس بيها غير الاهالي بس، لا، حسسوا ولادكم ان هم لازم يشاركوكوا في الازمه دي، لازم يعيشوا على قد امكانياتهم. لو انا كأب انت مش راضي عن امكانياتي، قدامك فرصه ان انت تشتغل وتيجي على نفسك وتشتغل وتجتهد عشان تعمل اللي انا ما عملتوش. لكن ده انا اقصى حاجه وصلت لها. ما تصيبوش اهاليكم بالعكس. انا بكلم الولاد دلوقتي والبنات اللي في السن ده، انتوا كبرتوا بما فيه الكفايه، وزي ما انتوا مدركين لحاجات كتير احنا ما نعرفهاش، يا ريت يبقى من ضمن ادراككم ده ان انتوا تخلي بالكم قوي من الشيله التقيله اللي اهاليكم شايلينها، وتخلي بالكم قوي ان هم بيتعبوا ويعملوا مجهود جبار عشان خاطر يخلوكم توصلوا للمستوى اللي انتوا فيه ده، وكتر خيرهم قوي ان هم واقفين معاكم لغايه المرحله دي. في ناس كتيره زمان كانت تتمنى توصل لنفس التعليم اللي انتوا متعلمينه، وكانت تتمنى توصل للمعامله اللي انتوا بتتعاملوا بيها. حقكم ان انتوا تتعاملوا كويس وتتعاملوا بادميه، بس زي ما في ناس كتيره قوي ما تربتش في نفس البيئه دي وطلعت اهاليها فخورين بيها، وتعرضت لازمات كتيره في حياتها وصممت ان هي تبقى حريصه ان هي تعوض كل اللي فاتها وتعوض ابهاتها وامهاتها ويقول لهم شكرا على المجهود اللي هم عملوه معاهم. خليكم انتوا كمان باصين على الحاجات دي، ما تبصوش على نفسكم بس.